ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. والنهارده هنتكلم عن 8 اغذيه موجوده في كل بيت بتعالج مقاومه الانسولين. مقاومه الانسولين هي عباره عن ارتفاع الانسولين في الدم. نسبه الانسولين في الدم بتزيد اعلى من المعدل الطبيعي. طب هو ايه المعدل الطبيعي يا دكتور احمد بتاع الانسولين؟ الصايم 4 والفاطر 8. يعني انا لو رحت المعمل وانا صايم 8 ساعات على الاقل، او 9 ساعات، بعد 8 ساعات أو 9 ساعات وأروح أحلل الأنسولين في الدم لازم ألاقيه 4. طب لو فضلت صايم، لو فاطر يبقى كام؟ يبقى 8. يعني بعد الأكل بساعتين يبقى 8. فلو الصايم أعلى من 4، لو الفاطر أعلى من 8، المريض ده بيكون عنده مقاومة أنسولين. طبعا في تحاليل بتعمل تانية لمقاومة الأنسولين بتؤكد الكلام ده، زي الهوما IR. كل دي تحاليل بتؤكد اذا كان المريض ده عنده مقاومه انسولين ولا لا. اعراض مقاومه الانسولين على الجسم معروفه، اولها طبعا هي السمنه، بعد كده طبعا السكر، ارتفاع بقى السكر في الدم. يعني انت عارف اللي عنده مقاومه انسولين ده يعني عنده السكر عالي والانسولين كمان عالي، الاثنين عاليين، جلوكوز عالي في الدم وانسولين عالي في الدم. ارتفاع ضغط الدم، مشاكل العين، تصلب الشرايين، كل دي امراض مقاومه الانسولين. بجانب كمان ضعف العظم حتى وترققه، لان الانسولين يا جماعه بيحب الكالسيوم، فبيحب ياخده معاه في ايده دايما وهو ماشي في الدم، ويعمل مشاكل في العظم ومشاكل في الاسنان. لو انت عندك مرض من امراض مقاومه الانسولين زي الكبد الدهني وغيرها من الامراض اللي احنا قلنا عليها، هستأذنك ان انت تاخد بالك من الحلقه دي. الحلقه دي مهمه جدا، الحلقه دي معموله ليك. اول نبات طبي معانا النهارده هو الكركمين. الكركمين منشور عنه دراسه في اكتوبر 2009 في امريكا ان هو 400 ضعف قوه الميتفورمين او الماده الفعاله اللي موجوده في الجلوكوفاج والسيتوفاج على الخلايا بتاعه الكبد. يعني قوه الكركمين رهيبه لدرجه اللي هو اكتر من السيتوفاج والجلوكوفاج ك 400 ضعف، 400 ضعف القوه على الخلايا بتاعه الكبد، احسن من من السيتوفاج والجلوكوفاج. فلو انت عندك سكر، لو انت عندك ضغط، لو انت عندك مرض من امراض مقاومه الانسولين، انصحك باستخدام الكركمين دايما وبانتظام. وهتقدر ان انت تلاقي الكركمين في الرابط اللي موجود عندك في متجر الصحه والغذاء. الزنجبيل تاني نبات معانا النهارده. الزنجبيل اتنشرت عنه دراسه في ايران في 8 يناير 2014، وانا اتكلمت في الدراسه دي عن الحلقه اتكلمت عن الدراسه دي في الحلقه بتاعه الزنجبيل، ان الزنجبيل بيخفض السكر الصايم بنسبه 10.5%. قلت لكم ان الزنجبيل اتنشر عنه كمان دراسات اللي هو بينزل انسولين وبيعالج الدهون بتاعه البطن، وبيعالج كمان الدهون بتاعه الارداف. فلو انت عندك مقاومه انسولين، عليك وعلى استخدام الزنجبيل بانتظام، من نص معلقه لمعلقه بانتظام يوميا، من 2.5 جرام ل5 جرام، طبقا للدراسات اللي اتنشرت فين؟ في باكستان. لو تفتكروا في الحلقه بتاعه في حلقه الزنجبيل وانا شرحت الموضوع ده بالتفصيل، وقلت كمان ان الباكستانيين عملوا دراسه عن ان 5 جرام من الزنجبيل يوميا قادره اللي هي كمان تخفض لك الكوليسترول بتاع الدم الضار، مش بس قصه السكر في الدم اللي هو الصايم. رقم 3 او الغذاء رقم 3 هو القرفه. القرفه اتنشرت عنه دراسه ان معلقه صغيره يوميا بتخفض السكر في الدم. والدراسه دي اتنشرت فين يا جماعه؟ في السويد في 2007. جماعه بتوع السويد، جماعه بتوع الدول البارده دي بيحبوا استخدام القرفه. يا جماعه انا عشت في الدول البارده دي، عشت في روسيا وعشت في الدول الاوروبيه دي، دايما بيشربوا القرفه. الجو بارد بطريقه شنيعه هناك، فالجنزبيل والقرفه والحاجات دي لو ما شربوهاش والله بيتجمدوا. ملناش دعوه لبعضهم، في بعض الاحيان بيضطر اللي هو يشرب خمره بطريقه وهميه عشان خاطر اللي هو يدفي جسمه. لكن الحاجات الطبيعيه الجميله دي زي القرفه وزي الزنجبيل ابرك واقوى واحسن من الخمور والقرف ده
اوعى اياك ثم اياك ثم اياك تستخدم الخمور لهذا الغرض. الخمور تأثيرها على الكبد قاتل ومميت، تأثيرها على الأعصاب وعلى الدماغ قاتل ومميت. وأنا قلت لكم كذا مرة اللي أنا بدأت ألاحظ إن الشباب عندنا في مصر والدول العربية موضوع استخدامهم واستهلاكهم للخمور زاد بطريقة مش طبيعية، وكأن إحنا ما إحناش مسلمين. يا جماعة خلي بالكم من الكلام ده، كده عيب وحرام وصحيا غلط عليك. رقم 4 ورق الزيتون. نيوزيلندا اتنشرت دراسة في 31 ديسمبر 2012 بتتكلم ان الورق الزيتون فعال بالظبط زيه زي السيدوفاج زي الجلوكوفاج في علاج السكر النوع الثاني. فلو انت عندك لا قدر الله سكر، عليك وعلى ورق الزيتون الناشف اللي انت تشربه بانتظام. ورق الزيتون كمان لو انت ما هتشربه ان شاء الله هتلاحظ حاجه عجيبه كده جدا. ورق الزيتون بيهدي، لانه بيعالج كمان الهرمون الثاني الرخم اللي بيعلي الانسولين في الدم وبيعمل مقاومه انسولين، اللي هو هرمون الكورتيزول. ده من الهرمونات اللي بترفع السكر في الدم رخر، اللي هو هرمون التوتر العصبي يعني. رقم 5 الفراولة. اتنشرت دراسة في فنلندا في 2013 في 30 يناير تحديدا 2013 إن الفراولة بتمنع ارتفاع السكر والإنسولين في الدم نتيجة أكل العيش. يعني أنا لما آكل عيش آخد سكر، أكل العيش الكتير طبعا النشويات اللي موجودة في العيش والزفت الطين اللي اسمه الجلوتين ده اللي هو البروتين بتاع العيش ده، اما انت بتاكل السكر وبتاكل المخبوزات معاها، دي بترفع السكر عندك في الدم وبترفع كمان الانسولين في الدم، كلاهما بتعمل رفع للاثنين. طبعا اللي ما عندوش سكر الانسولين بس اللي بيزيد لغايه وقت بعد كده تلاقي السكر والانسولين الاثنين عاليين. 12 دراسه بقى في فنلندا في 2013 قالت لك ايه يا سيدي بقى، لو انت بتحب تاكل مخبوزات، فلو انت خدت مع المخبوزات دي الفراوله، الفراوله بتنزل السكر وبتنزل الانسولين المصاحب لأكل العيش وأكل السكر. وخلي بالكم الفراولة بديهيا، هذا الكلام بديهيا، لأن الفراولة من الأغذية اللي فيها نسبة عالية من اليود، واليود من الحاجات اللي بتقوي الغدة الدرقية، والغدة الدرقية ضد الأنسولين. هرمون الثيروكسين وهرمون الأنسولين لا يجتمعان، ده رقم 1. رقم 2 الفراولة من أغذية الكيتو. لو حد بيعمل كيتو ما عارف إن من الفراولة من الأغذية القليلة أو من الفواكه القليلة المسموحة ليه. رقم 6 أو الغذاء رقم 6 معانا النهاردة هو الحبة السوداء. الحبة السوداء اتنشرت عنه دراسة في السعودية في أكتوبر 2010 على 94 مريض، إن 3 جرام من الحبة السوداء يوميا، اللي هي نص معلقة صغيرة تقريبا من الحبة السوداء، بتقلل السكر الصايم ومقاومة الأنسولين. الدراسة دي بقى ظريفة في حاجة فظيعة. الدراسة دي بتقول إيه يا جماعة؟ حتى لو زودت أكتر من كده الفايدة هي يعني أنا لو خدت نص معلقة صغيرة من الحبة السوداء كأن خدت معلقة صغيرة، كأن خدت معلقتين صغيرين، كأن خدت 3 معالق صغيرة. كل ما هتزود خلاص ما عادش اكتر، الزياده ما عادتش هتجيب نتيجه. ما تحاولش ما تزودش زياده ظنا منك اللي هي هتجيب نتيجه اسرع او اقوى. هي نص معلقه صغيره من الحبه السوداء اللي جسمك بيحتاجها فقط، وهي اللي هتجيب نتيجه، وهي فعاله في علاج السكر الصايم وعلاج مقاومه الانسولين طبقا للدراسه اللي اتنشرت في السعوديه في اكتوبر 2010 على 94 مريض. الغذاء رقم 7 هو السبيرولينا. السبيرولينا هتلاقيها في متجر الصحة والغذاء بالمناسبة، اللي بيسألنا النباتات الطبية لاقيها فين. السبيرولينا اتنشر عنها دراسة على 17 مريض في الكاميرون، والدراسة بتاعت الكاميرون دي اتنشرت في 18 يوليو 2011. بتقول ايه بقى؟ بتقول لك ان لو انت استخدمت السبيرولينا بانتظام 19 جرام من السبيرولينا يوميا، 19 جرام دي يعني احنا بنتكلم في 4 معالق صغيرة من السبيرولينا يا جماعة. 19 جرام من السبيرولينا يوميا لمدة 8 أسابيع زادت حساسية الأنسولين عند المرضى اللي استخدموه بنسبة 225%. يعني مش 100% زيادة لحساسية الأنسولين، لا ده كمان 225% لمدة 8 أسابيع. 19 جرام من الاسبرولينا يوميا. ما تنساش الاسبرولينا ليها كمان فوائد كتيره خالص. الاسبرولينا من الطحالب الفظيعه، ولكن دايما تشتريها من مصادر تكون امنه عشان موضوع المعادن الثقيله اللي بتكون موجوده عند الناس اللي مش بيحللوا النباتات الطبيه بتاعتهم. ارجوك هات نباتاتك الطبيه من مصادر امنه بتكون بتحلل، ومصادر موثوق بيها ومترخصه من الدوله. طيب النبات رقم 8 هو نبات طبي اسمه نبات البربريس يا جماعه. نبات البربريس ده فيه ماده فعاله اسمها بربرين. البربرين ده اتعمل عنه دراسات كتيره جدا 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 لعلاج مقاومه الانسولين. 14 دراسه على اكتر من 1000 مريض
بتتكلم ان البربريس اللي هي الماده الفعاله، البربرين اللي هي الماده الفعاله الموجوده في نبات البربريس فعاله في علاج السكر من النوع الثاني. على الاقل بعد اسبوع بتبتدي تشوف النتائج بتاعته الطيبه. ده بيخفض مقاومه الانسولين بنسبه 45% بعد اسبوع، ودي نسبه هائله جدا وعظيمه جدا على هذا النبات الطبي ده، وفعاليته تقاس بنفس فعاليه الميتفورمين اللي هي الماده الفعاله الموجوده في السيتوفاج والجلوكوفاج. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عجبتك. ما تنساش ان انت تعمل لايك للفيديو عشان دايما تقدر ترجع له، ان لو انت عملت له لايك انت كده حفظته. ما تنساش ان انت تعمل سبسكرايب طبعا للقناه، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه وموضوعات النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه دايما. وما تنساش ان انت تشير الحلقه لاصدقائك على الواتساب وعلى الفيسبوك. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.